عن قسم التسويق وأعضاء. 3 حاجات لازم تعرف. 1، وحدة القياس دايما بتكون quality not quantity، يعني الجودة مش الكم. 2، لو شركة كبيرة قوي أقسام التسويق الحديث فيها بيكون لو هم سياستهم self-sufficient team أو a one-stop shop internal team، بتكون التقسيمة كالآتي: بيكون في CMO أو Chief Marketing Officer followed by a Marketing Director أو a Marketing Manager followed by a Marketing Executive و a Digital Marketing Manager أو a Digital Marketing Executive على حسب الميزانية أو الوضع يسمح. وبيكون عندهم Graphic Designer و Videographer و PR Manager و PR Executive، وممكن كمان يضيفوا Social Media Executive، ولكن الماركتينج اكزيكتيف يقدر يقوم بعمل السوشيال ميديا اكزيكتيف طبيعي جدا. ده في حالة لو عندهم البادجت تسمح بده، وده فيما يخص الشركات الكبيرة اللي هي سياستها بيكون internal operations fully من غير outsource. تاني حاجة، لو الشركة بتعتمد على سياسة الاوتسورس بيكون عدد الأفراد أقل بكتير، يعني بيكون ماركتينج دايركتور مع 2 اكزيكتيفز اللي هم 2 ماركتينج اكزيكتيفز، او ماركتينج مانجر و2 اكزيكتيف، او ممكن كمان يكون عدد اقل من كده بكتير، بيكون شخصين بس اللي هو ماركتينج مانجر وماركتينج اكزيكتيف، وبيكون عندهم a one stop shop agency بتقوم لهم بكل الشغل بتاعهم on ad hoc basis أو على حسب البيزنس نيدز. وكده يبقى احنا خلصنا المعلومات عن قسم التسويق وطريقة تقسيماته في الشركات الكبيرة أو في الشركات ذات البادجت المحدودة. أشوفكم في الكبسولة الجديدة بإذن الله.